السلام عليكم يا شباب. بركي هيك ان شاء الله الله بيفرج عنا وبيدعمونا، بيدعموا الاطفال ياكلوا. هون كثير مأساوي، الاولاد على وجبة واحدة كل 24 ساعة لياكلوا، جوع مو طبيعي، يعني في اطفال عم تنام جوعانة، عم تفيق جوعانة. الله يفرج عنا يا رب.